أشكرك أشكرك أشكرك، رغم إن أنا بتغير دايما أشكرك، رغم الألم رغم الوجع، لكن بتسند وترفع. أشكرك لأن كنت حجر متكسر لكن جمعتني، لميت أشلائي، وحدتني فيك واديتني طبيعتك حجر حي. أشكرك أشكرك لأنك علمتني الاتزان، اشتغل على حياتي الوقت اللي جاي وخليني متزن أكتر. أحبك وأحب بيتك وأحب خدمتك وأحب بيتي وأحب النفوس وأضحي. أشكرك لأنك بتشكل فيا بإزميلك، أشكرك لأنك شغال على حياتي وحياة كنيستك، عروستك، مسكنك، بيتك، أهل بيت الله. من فضلك إن أتوجع وإنت بتنحت لن أتراجع، كمل شغلك فيا أيها الفخار العظيم، كمل شغلك فيا وأنا على الدولاب، اشتغل خد راحتك فيا، بس المهم صيغني من جديد إناء للكرامة، إناء طاهر صالح مستعد لكل عمل صالح. صب فيا من زيتك وخمرك، غير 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 غير، شكل شكل، اعمل مني إناء جديد، اعمل مني شخص جديد، اعمل مني حجر حي، اعمل مني حجر حي، اقتلعني من الأرض والعالم، اخلعني واخلعها مني كل عادة، كل شهوة، كل ارتباط غريب، اقلعوا مني اقلعوا مني اخلعوا مني اخلعوا مني اخلعوا مني. حجارة مقتلعة حجارة مقتلعة حجارة مقتلعة، حجارة حية، بعد الموت هبني حياة، حجارة عظيمة. قلت لإبراهيم أعظمك وتكون عظيما، أباركك وتكون بركة، مين يعظمني غيرك؟ مين يرفعني غيرك؟ Yeah.